صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس
مأواهم